السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي صديقاتي على قناة بدر العتابي لتعلم اللغة الإسبانية. أتمنى أن تكونوا في أفضل وأحسن الأحوال. درس اليوم إن شاء الله سنرى فيه el futuro compuesto. el futuro compuesto ويعني المستقبل المركب. بداية سنرى طريقة تصريف الأفعال في المستقبل المركب مع أهم الاستعمالات، وفي الأخير سنحاول إعطاء مجموعة من الأمثلة. قبل بداية هذا الدرس المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. لنبدأ على بركة الله. بداية سنرى طريقة تصريف الأفعال في المستقبل المركب. Se forma con el futuro del verbo haber más el participio. Se forma con el futuro del verbo haber más el participio. ويتشكل من الverbo haber في المستقبل بالإضافة إلى الparticipio، ويصبح على الشكل التالي. عندما نريد تصريف الأفعال في المستقبل المركب دائما نأخذ الverbo haber ونقوم بتصريفه في المستقبل، ويصبح yo habré, tú habrás, él, ella habrá, nosotros habremos, vosotros habréis, ellos, ellas habrán. بالإضافة إلى البارتيسيبيو، والبارتيسيبيو كيف ما كنعرفوا الأفعال اللي كيتسالاونا ب AR نضيف إليهم ADO. مثلا verbo hablar يصبح hablado. أما فيما يخص الأفعال التي تنتهي ب AR و ER نضيف إليهم إيدو. أعيد، نأخذ الفيربو أبر ونقوم بتصريفه دائما في المستقبل ويصبح على الشكل التالي. بالإضافة إلى البارتيسيبيو، والبارتيسيبيو كما سبق أن قلنا الأفعال التي تنتهي ب AR نضيف إليها ADO. أما الأفعال التي تنتهي ب ER و ER نضيف إليها إيدو. مثلا yo habré hablado, tú habrás hablado, él, ella habrá aprendido, nosotros habremos vivido إلى آخره. هذا بخصوص los verbos regulares، أي الأفعال القياسية العادية التي لا تتغير. وقلنا نأخذ الفيربو haber في الفوتورو بالإضافة إلى البارتيسيبيو، والذي هو دائما ADO أو إيدو. أما بخصوص los verbos irregulares فهنالك تغيير، ولكن فقط في البارتيسيبيو. أما بالنسبة للفيربو haber دائما يبقى كذلك. نأخذ الفيربو haber في الفوتورو وسبق أن رأيناه بالإضافة إلى البارتيسيبيو، والبارتيسيبيو ديال الأفعال اللي هما irregulares يتغير ويصبح على الشكل التالي: abrir, abierto, decir, dicho, escribir, escrito, hacer, hecho, morir, muerto, poner, puesto, ver, visto, volver, vuelto. هذه الأفعال التي ذكرنا لا تخضع إلى القاعدة، لا يمكن أن نضيف إليها لا آدو ولا إيدو، يجب حفظها كما هي. مفهوم؟ أعيد وباختصار. قلنا أن هنالك أفعال regulares وأفعال irregulares. بالنسبة إلى الأفعال اللي هما regulares عادية نأخذ الفيربو haber في الفوتورو ماس البارتيسيبيو، والبارتيسيبيو كما قلنا دائما ADO أو إيدو. ولكن بالنسبة للأفعال اللي هما irregulares أي الأفعال التي تتغير وهي ليست كثيرة، وأهم هذه الأفعال هي التي تشاهدونها أمامكم. بعدما رأينا طريقة تصريف الأفعال في المستقبل المركب، الآن سنرى los usos del futuro compuesto. los usos del futuro compuesto ويعني أهم استعمالات المستقبل المركب. وهذا أهم شيء يجب معرفته، هو متى نستعمل المستقبل المركب. بالنسبة للفوتورو كومبويستو لديه استعمالين
أساسيين، وأهم هذه الاستعمالات هي هذه التي تشاهدونها أمامكم. أولا، expresa una acción futura anterior a otra futura. expresa una acción futura anterior a otra futura للتعبير عن عمل في المستقبل قبل واحد آخر في المستقبل. للتعبير عن عمل في المستقبل قبل واحد آخر في المستقبل. ثانيا، expresa una probabilidad de un hecho pasado. expresa una probabilidad de un hecho pasado للتعبير عن احتمال وقوع حدث في الماضي. للتعبير عن احتمال وقوع حدث في الماضي. إن شاء الله مع إعطاء مجموعة من الأمثلة سنحاول الفهم أكثر. أول مثال: Mañana habré terminado mi trabajo y podré entregarlo. Mañana habré terminado mi trabajo y podré entregarlo. غدا سأكون قد أنهيت عملي وسأكون قادرا على تسليمه. غدا سأكون قد أنهيت عملي وسأكون قادرا على تسليمه. كما تشاهدون في هذا المثال، هنالك حدث يسبق الحدث الآخر وكلاهما في المستقبل. Mañana habré terminado mi trabajo. غدا سأكون قد أنهيت عملي، وهذا هو الحدث الأول. y podré entregarlo، وسأكون قادرا على تسليمه، وهذا هو الحدث الثاني. بالنسبة للفيرب entregar هو سلم. مثال آخر: Mañana ya habré terminado de leer el libro. Mañana ya habré terminado de leer el libro. غدا سأكون قد انتهيت من قراءة الكتاب. غدا سأكون قد انتهيت من قراءة الكتاب. Mañana ya habré terminado de leer el libro. Si no te he llamado a las 10, será seguramente porque habré tenido algún impedimento. Si no te he llamado a las 10, será seguramente porque habré tenido algún impedimento. إذ لم أتصل بك في العاشرة فبالتأكيد لأنه سيكون لدي مانع. إذ لم أتصل بك في العاشرة فبالتأكيد لأنه سيكون لدي مانع. Si no te he llamado a las 10, será seguramente porque habré tenido algún impedimento. impedimento وتعني مانع أو عائق. Esta semana habré estado a Marruecos y visitaré mi familia. Esta semana habré estado a Marruecos y visitaré mi familia. هذا الأسبوع سأكون في المغرب وسأزور عائلتي. هذا الأسبوع سأكون في المغرب وسأزور عائلتي. كما تشاهدون هنا لدينا حدثين. الحدث الأول هو أن الأسبوع القادم سأكون في المغرب، وبالنسبة للحدث الثاني سأزور عائلتي، وكلاهما في المستقبل. مثال آخر وأخير: Si no te han llamado es porque no habrán llegado todavía. Si no te han llamado es porque no habrán llegado todavía. إذ لم يتصلوا بك فذلك لأنهم لم يصلوا بعد. إذ لم يتصلوا بك فذلك لأنهم لم يصلوا بعد. Si no te han llamado es porque no habrán llegado todavía. كذلك في هذا المثال الأخير نلاحظ حدثين. الحدث الأول أنهم لم يتصلوا بك، والحدث الثاني لأنهم لم يصلوا بعد. كان هذا أول استعمال. ثاني استعمال يمكن أن نستعمل فيه el futuro compuesto. Expresa una probabilidad de un hecho pasado. Expresa una probabilidad de un hecho pasado، أي تعبير عن احتمال وقوع حدث في الماضي. لنعطي بعض الأمثلة للفهم أكثر. أول مثال: Fátima no ha venido hoy al trabajo. Creo que habrá estado enferma. Fátima no ha venido hoy al trabajo. Creo que habrá estado enferma. لم تأتي فاطمة إلى العمل اليوم. أعتقد أنها ستكون مريضة. لم تأتي فاطمة إلى العمل اليوم. أعتقد أنها ستكون مريضة. كما تشاهدون في هذا المثال هنالك احتمال. ما هو الاحتمال؟ هو أن فاطمة يمكن أن تكون مريضة. لنعطي مثال آخر: Creo que esta vez todos habremos entendido la lección. Creo que esta vez todos habremos entendido la lección.
أعتقد هذه المرة أننا جميعا قد فهمنا الدرس. أعتقد هذه المرة أننا جميعا قد فهمنا الدرس. مثال آخر: ¿Dónde están las llaves? ¿Dónde están las llaves? أين هم المفاتيح؟ Creo que habrán estado sobre la mesa. Creo que habrán estado sobre la mesa. أعتقد أنهم سيكونون على الطاولة. أعتقد أنهم سيكونون على الطاولة. Mis padres no están en casa. Creo que habrán estado fuera. Mis padres no están en casa. Creo que habrán estado fuera. والداي ليس في المنزل. أعتقد أنهما كانا خارج المنزل. والداي ليس في المنزل. أعتقد أنهما خارج المنزل. Aún no habrán descubierto cómo llegar hasta aquí. Aún no habrán descubierto cómo llegar hasta aquí. لم يكتشفوا بعد كيفية الوصول إلى هنا. لم يكتشفوا بعد كيفية الوصول إلى هنا. Aún no habrán descubierto cómo llegar hasta aquí. في هذا المثال نلاحظ descubierto. هذا verbo irregular. مثال آخر وأخير: Luis y Sara no están en casa. Habrán salido a dar una vuelta. Luis y Sara no están en casa. Habrán salido a dar una vuelta. لويس وسارة ليسوا في المنزل. سيكونون قد ذهبوا للنزهة. لويس وسارة ليسوا في المنزل. سيكونون قد ذهبوا للنزهة. كما شاهدتم في هذه الأمثلة التي رأينا، هنالك احتمالات، وهذا كان. ثاني استعمال يمكن أن نستعمل فيه الفوتورو كومبويستو. إلى هنا نكون قد أنهينا درس هذا اليوم. آراؤكم واقتراحاتكم تهمنا، لذا لا تنسوا كتابتها في تعليق. أي استفسار، أي سؤال، مرحبا. إلى درس آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.